Bonsoir، ان شاء الله ما نكون طولنا عليكم الغيبة، وان شاء الله يكون عم يعجبكم اللي عم نعمله يعني من سكتشات. هلا اجانا كثير تعليقات كثير صغيرة انه استفقدنا للضروبه، برجع بقول نحن عم نريح العالم، معلش بحق لنا كمان نضحك ضحكه هيك بلا مع شوية خوف على شوية رعب، بس الحمد لله العالم بالاجمال حبت. خلينا نروح لاول سكتش لانا وياكم، مين هن مغايرهم اللي هن بيت اللقص. بيت اللقص جامعة مثل ما قلنا بضل منيحة ربيه لقص كبير، بس هالمرة اللقص معه سايحة من فرنسا وعم يمرنها وعم ياخدها على مدينة الحيوانات تيعرفها على الحيوانات الموجودة. وشافوا بيو، بس كان معه بنت لقص. شو لازم يعمل بيو هون؟ خلينا نحضر أنا وياكم. انت من وين جاية؟ من وين؟ بالطيارة، بالطيارة من وين جاية؟ Avion. اي avion، انت من وين جاية؟ Mon pays. Pays ايه؟ من وين؟ اي pays انت؟ Je suis de France. Je viens de France. فرنسا يعني. فرنسا ايه ايه فرنسا يعني جيتي il. هون حفظه. Il y a un crocodile là, hein? Crocodile ايه؟ Un petit ايه هذا crocodile. تمساح. تعال شوفي هون، تعال تفرجي ليكي. في عندك هون حصان، شفت الحصان؟ Ah oui, le cheval. ايه cheval، cheval. J'aime beaucoup les chevaux. هيدا الحصان كثير كبير. Okay هيدا بنطلع عليه بس انت حصان، انت حصان كثير قوي. انت يعني انت cheval بيعقد كثير. On peut faire équitation ici ou... ايه ايه يا ويلي من الحصان، شو هيدا الحصان هيدا؟ تعي شوفي مرته، في مرته هيدي لونها ابيض blanc، blanc مش هيك blanc، هيدي blanc هيدي Blanc. Il y a deux chevaux, deux chevaux. Un blanc et un noir. ايه لحظة لحظة، هيدا حصان واجا الحمار. شو؟ وين كنت؟ انت وين كنت؟ عم ببرم عليك صار لي من الصبح، مضيعك فردي فردي، وين كنت؟ ما انا تعرفت على ال demoiselle، هيدي فرنسوية بابي فرنسوية. بس انت وين كنت؟ ما انا كنت ماشي معك واختفينا وعم بطلع. ولا عم برم عليك الدكانجي بدي منك 250 تبع البيبسي الكازوزه اللي شربتها هذيك. طب ادفع له انت بقى، انت بابي. وين كنت؟ وين كنت؟ يا بابي روح خليني كفر. بس هالشقفة اللي معك من وين جايبها هي؟ انا ابنك بيت اللقص، نحن لازم تشوف حالك فيه. ايه خلص روح انا بحكي معك. C'est interdit de prendre une photo ici? Oui oui. ايه ايه هيدا بابي بابي. Ah, ok. ليك ما بتحكي عربي ايه؟ ما بتعرف تحكي عربي، فيك تسب لها، فيك تعمل بدك اياه. Comment tu t'appelles? Comment? Comment je m'appelle? ايه. Je m'appelle Sahare. ايه enchanté البنطلون. Enchantée. انت من وين بتعرف تحكي فرنسي؟ Enchantée. ايه لا بعجبك. طب ليك هي كيف شديتها هيك؟ كيف؟ سمع علي منيح، كنت شفتها هونيك واقفة ورا عم تتفرج على الزلحفة. ايه. قلت لها بتحب الزلحفة؟ قالت لي oui. Oui oui. قلت لها ايه، قلت لها شوفي شو رح اعمل، فت لجوا حملت لها الزلحفة بايدي وقربت لها اياها، قالت لي wow tu es tu es، قلت لها tu es force force قوة. ايه ايه، وصارت ماشي معي يعني هي بتحب ال force. طب ليك هلا انا شو بدي اعمل مشان تدوبين انا قبضاي وكذا، بتعرف انا بخاف من النملة يعني. Il fait très chaud. ايه ايه شو شو ايه شوب بابي بابي شوب منيح. هون في بسينات، تعال تخبرك، تعال هرة هرة. شو بدي اعمل؟ في بسينات جوا، فوت احمل لها بسينة وتعا تعمل لك wow بتمشي معك. هي ما بتعرف انه البسينات ما بيعملوا شيء؟ بفهمها، هي بدها تصير في حدا حابب فيه. ايه طيب. Où on va partir maintenant? هلا بدي فرجيكي اشرس حيوان خلقه التاريخ. هو بعيطوا له ملك الغابة. Viens, viens un peu, viens. Je n'ai rien compris. Viens, toi, viens un peu. C'est oui. Il est très mignon, chaton. لا ما تسبي. فينا شو تسب. Okay هيدا بيقولوا له ملك الغابة. اشرس حيوان خلقه التاريخ. يعني هيدا مش مين ما كان في غنجو كراس، no كراس. J'aime. ما في كراس. يا ماما روقي، ما هذا ككراس ما في كراس. On peut pas toucher. لا ما في toucher، هيدا عم دغري. ايه دغري. ايه ما في، بس في وحيد بالعالم، الوحيد بالعالم هو انا، يعني بفوت لجوا وكراس واكل وخبيط. يا ويلي يا بابي شو ذكي. يعني هيدا مياو منه بتهز الغابة كلها. ايه compris؟ Très joli. ايه viens. Je peux entrer avec toi? Non non ما فيك، بياكلك. Viens viens. انا؟ لك شو viens viens viens، هي انت شو بدي فيك؟ ما انت بشوفك بالبيت، تعي. Ah, je viens. ايه وقفي هون. Asseyez-vous. OK. هلا شوفي انا شو بعمل كرمالك. سامع بطرزان؟ طرزان، طارزن، oui. طارزن، ايه ايه. شيتا شيتا شيتا. J'ai vu une. ايه لا يا حي مفايلتي. هلا شوفي انا شو راح اعمل لك، فايت على اشرس حيوان. OK. اشرس حيوان. Regarde. Wow, très joli. Attention، regarde، شوفي شو بدي اعمل. تعال شوي. هيدي مأكد، هيدي بسينة بتعرف تعمل شيء؟ بابي ما شفت الصورة؟ هرة، شو يعني هرة؟ بسينة ماشي يعني بس مياو بس. لك فيها بتعملي حالك بتحكي فرنسي وهرة منك عارف شو يعني هرة؟ لك ايه بس انه هي ماشي بسينة يعني بسينة. ايه بسينة نياو. نياو، خلص روح لهونيك. هلا regarde، ايه؟ اشرس حيوان فايت عليه. اشرس حيوان هيدا. Regarde. ايه regarde. Où il va? Qu'est-ce qu'il va faire? Je te il. Qu'est-ce qu'il va faire? C'est quoi ça? C'est ton père? La voix de ton père? يا لهوي! عم عيط لي. نحن بيت اللغز بنخاف، هيدا بابي قوي. Il a tombé? انا بدي اجيب لك البسينة محملة. طيب في غلط يا بابي. لكن بتعرف هو وعم ياكلني قال لي بعدني جوعان. مين؟ الاسد. ما في اسد. هذا كان جوا يا بابي انت غلطان. انا غلطان. ايه انت غلطان. فوت جربه هلا. يا بابي يا بابي يا بابي يا بابي. Où il est parti? Où il est parti? سأل عنه الاسد اللي عاوزه شوي. Qu'est-ce qu'il y a? Mais... يا تفضلي. Tu es bien? Oui, tu es oui. bien? Tu es bien. Tomba, tomba, tomba. Mais هلا بدك تشوفي التباديع، انت بعد ما شفت انا المهلك شو بعيطوا. Tu veux partir à l'hôpital? على l'hôtel.